السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في ليكزام ناسيونال 2013. دابا غادي نخدمو واحد لابارتي اللي عطاوها ليهم، انا كنقول بحال واحد الكادو اللي فيها فغي او فو، يعني كيعطيوهم شي حاجه وكيقول لهم هذه واش صحيحه ولا خاطئه، يعني انت تقول غير واش صحيحه ولا خاطئه بلا ما تعطي شي جوستيفيكاسيون. فغادي ندوزو دابا نشوفو هاد لابارتي هادي اللي عطاوها ليهم في الدوكيمون نيميرو 4. عطاوها ليهم في الصفور، عطاهم دي بروبوزيسيون، قالوا لهم هاد لي بروبوزيسيون هادو واش صحاح ولا خاطئين. فانا غادي نعطيكم كل بروبوزيسيون، حاولوا فاش نعطيكم البروبوزيسيون قولوا لي واش صحيحه ولا خاطئه، وبيان سور الا عندكم شي اضافه ولا عندكم شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير. اول واحد عندنا قال لنا لو شوماج تكنولوجيك اي دو او ديفلوبمون دي بروغري تكنيك، يعني لي شوماج اللي شفنا من قبل راهم كاينين في الكور ديال الشوماج اللي غادي تلقاو ليان ديالو في لا ديسكريبسيون. ديجا خدمنا الكور ديال الشوماج، شفنا فيه الانواع ديال الشوماج اللي كاينين. باغمي هذوك الانواع كاين واحد من النوع اللي سميتو لو شوماج تكنولوجيك. شنو السبب في هذاك لو شوماج تكنولوجيك؟ قالوا لنا في هذه الحاله هو ديفلوبمون دي بروغري تكنيك، يعني فاش كيكون عندنا واحد البروغري تكنيك المكننه، فاش ولاو عندنا لي ماشين، فهذوك لي ماشين عوضوا لينا لي زوما، يعني عوضوا لينا العمال اللي كنا مخدمينهم، ديكو هذوك العمال خرجوا ولاو اون شوماج. هذه هي لا بروبوزيسيون الاولى، يعني لو شوماج تكنولوجيك اي دو او ديفلوبمون دي بروغري تكنيك. يعني في هذه الحاله واش صحيحه ولا خاطئه؟ شنو بان لكم واش صحيحه ولا خاطئه؟ فلو شوماج تكنولوجيك فريمون اي دو او ديفلوبمون دي بروغري تكنيك. البروبوزيسيون اللي عندنا من بعد قالوا لنا لاغريغا مونيتير M2 اي لا سوم دو لا موني فيديسيير اي دي بلاسمون ا فيو. فديجا شفنا في الكور ديال الموني، شفنا لاغريغا M1، شفنا M2، شفنا M3، شفنا كل واحد منا اش كيتكون. غادي تلقاو اللين ديال الفيديو ديال الموني في ديسكريبسيون. فقلنا شنو هي لا موني فيديسيير؟ لا موني فيديسيير هي المجموع ديال لي بيس دو بانك، يعني الموني الفيديسيير يعني لا موني ميتاليك، و لي بي دو بانك يعني الفلوس، العمله الورقيه والعمله المعدنيه، هما لا موني فيديسيير. اي لي بلاسمون ا في، لي بلاسمون ا في هما دوك لي بلاسمون اللي كنديروهم في البنكه ونقدروا نخرجوا فلوس ديالنا في اي لحظه بغينا، يعني اي لحظه بغينا نقدروا نديروا بايمون بلا كارت ديالنا، ولا نقدروا نمشيو للكيشي اوتوماتيك ونخرجوا الفلوس ديالنا، يعني راهم بريسك ليكيد، يعني بحال الفلوس تقريبا، بحال دير الفلوس ديالك في الجيب ديالك، بحال دير لا كارت بانكير ديالك في الجيب. هذوك هما اللي كنسميوهم لي بلاسمون ا في. يعني قالوا لنا لاغريغا ام 2 هو المجموع ديال هاد الجوج هادو، يعني واش فغي ولا فو. شنو بان لكم نتوما واش فغي ولا فو؟ فهاد البروبوزيسيون الثانيه راها فو. علاش؟ بحقاش لاغريغا ام 2 هو لا سوم ديال ام 1. ام 1 هو المجموع ديال هاد الجوج هادو، هو المجموع ديال لا موني فيديسيير زائد لي بلاسمون ا في، كنزيدو عليهم لي بلاسمون ا تيرم. لي بلاسمون ا تيرم هما الفلوس اللي كنحطوهم في البنكه وكيبقاو كيف ما كنقولوا حنا مبلوكين حتى لواحد ليشيونس، واحد لا دات محدده كيكون متفق عليها البروبريتير ديال هذاك الكونت مع لا بنك ديالو، عاد باش كيجي كيتيري الفلوس ديالو. يعني هاد البروبوزيسيون الثانيه خاطئه. M2 ماشي هو المجموع ديال الموني فيديسيير et les placements à vue. البروبوزيسيون الثالثه اللي عندنا لو مارشي بريمير دو لا بورس دي فالور et celui des titres neufs. يعني لو مارشي بريمير اللي كاين في لا بورس هو هذاك المارشي اللي كيتباعوا فيه الاسهم جداد، الاسهم اللي يلاه كيداروا اول مره في لا بورس دي فالور. يعني اش بان لكم في هاد البروبوزيسيون هادي واش صحيحه ولا خاطئه؟ باش نذكركم بان لا بورس مقسمه لجوج، يعني كاين المارشي بريمير وكاين المارشي سكوندير. المارشي بريمير شنو كيكون فيه والمارشي سكوندير شنو كيكون فيه؟ فشنو بان لكم في هاد البروبوزيسيون صحيحه ولا خاطئه؟ فهاد البروبوزيسيون هادي صحيحه، لحقاش كيف ما قلت لكم المارشي ديال لا بورس كيكون مقسم لجوج، المارشي بريمير والمارشي سكوندير. المارشي بريمير هو اللي كيتباعوا فيه لي تيتر نوف، يعني لي تيتر اللي كيداروا اول مره في لا بورس. وكاين عندنا المارشي سكوندير، المارشي سكوندير هو اللي كيتعاودوا كيتباعوا فيه هاد لي نوف هادو، لي تيتر نوف كيعاودوا كيتباعوا في المارشي سكوندير، يعني ما كيبقاوش جداد بحال الا قلنا كيعاودوا فيهم البيع. هذيك هي المارشي سكوندير، يعني هاد البروبوزيسيون هادي صحيحه. غادي ندوزو نشوفو البروبوزيسيون الرابعه. قالوا لنا l'open market est une opération d'achat ou de vente de bons de trésor par la banque centrale sur le marché monétaire. يعني l'open market هو واحد لوبيراسيون ديال الشراء ولا ديال البيع ديال لي بون دو تريزور اللي كديرها لا بنك سنترال في المارشي مونيتير. واش صحيحه ولا خاطئه؟ شنو بان لكم نتوما في هذه الحاله هذه واش صحيحه ولا خاطئه؟ فبيان سور لوبر ماركت هي واحد لوبيراسيون ديال لاشا والفونت اللي كيديرها البنك سنترال،
كيبيع وكيشري لي بون دو تريزور في المارشي مونيتير. علاش كيديرها؟ فاش كيبغي يطلع من لا ماس مونيتير كيشري لي بون دو تريزور و انسيري ليكيديتي، يعني كيدير ليكيديتي في المارشي مونيتير. والعكس فاش كيبغي ينقص من لا ليكيديتي في المارشي مونيتير كيبيع دي بون دو تريزور، وهكا ابسوربي لا ليكيديتي من المارشي مونيتير. لوبن ماركت هي واحد لانسترومون عند لا بنك سنترال باش يطلع ولا يهبط من لا ماس مونيتير من المارشي مونيتير. هنا هادو هما الربعة ديال لي بروبوزيسيون اللي عاطينا في الدوكيمون نيميرو 4. كنتمنى تكونوا استفدتوا منهم مزيان. ما تنساوش الى عندكم شي استفسار ولا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير. باش تشجعوني ديروا ابوني جيم بارطاجيو الفيديو مع صحابكم. نشوفكم في فيديو المجيد ان شاء الله. السلام عليكم.